عرفتي غادي نعاود لكم واحد القصه. قال لك هذا واحد السيد مهم جا في واحد الرونج طوموبيل نيتو، وقف حدا واحد الجزار وهو يقول ليه عطاني كيلو د اللحم وسمعه. وجا في نفس اللحظة جا واحد مول ليركات موراه وهو يهضر مع الجزار، قال ليه عطاني واحد 4 كيلو د اللحم وواحد 4 كيلو د الكبده وزيدني حتى les escalopes de poulet. وبقى كي يشوف فيه داك مول الرونج. مهم داك مول ليركات خدا داكشي اللي بغا مشى، وداك مول الرونج بحال بغا يتعطل واحد شوية وهو يسول الجزار وهو يقول ليه، قال ليه بغيت نسولك فاش خدام مول ليركات؟ قال ليه الجزار ما خدامش، هذاك راه مزوج جوج ارامل، جوج عيالات ميتين لهم الرجال، كانوا ماتوا لهم الرجال وتزوج بهم، حيت دوك العيالات ماتوا لهم الرجال وخلاو لهم فلوس واموال طائلة، وداك السيد تزوج بهم وراه عايش الحياة. ايوا داك مول الرونج قال للجزار صافي صافي بلا ما تعطيني داك كيلو اللحم دير لي 10 كيلو ديال اللحم و5 كيلو ديال الكبده وزيدني حتى les escalopes وخلي عندك الصرف. داكشي اللي دار داك مول الرونج، خدا داكشي ومشى للدار، رجع عند مراتو ومراتو تسولو تقول ليه كيفاش انت الراجل حنا غير بجوج ما عندنا لا ولاد لا والو، جايب لي 10 كيلو د اللحم هادشي كامل وحنا غير بجوج. قال ليها خليني ناكل رزقي قبل ما يجي شي مول ليركات ويلقاهم واجدين. ايوا سمعوا، اللي عنده شي رزق ياكلو دابا ما حدو عايش، ماشي يخليه موراه لوحدين اخرين يدمر عليه هو ويضرب عليه الكاميرا باش يعطيه لوحدين اخرين يجيو موراه ياكلوه باردين. ماشي غير كنقول لك، حيت الا غتمشي للقبر ما دي معاك لا رونج لا دار لا حيوط لا حتى شي حاجة، لا ذهب لا والو، لا فلوس في البنكه. اللهم اني قد بلغت. يلا السلام عليكم.